الفقر هسه لا عندي لا جقاير لا هاي، ممكن واحد يجي عنده فلوس ابسطه. ولك اقع اليوم انا لا جقاير طاقني الفقر، ايش عندك طلع؟ تعرفني تعال. فينا درب الصالح الشرع. اليوم سمعت واحد باط ليه ما تعاركتوا؟ طويلة بعدين اسمع. ابو سودة هذا هذاك. اي ولد ذاك. عنك شيله. لك لا ذكرتني ذاك اليوم تعاركت وياك. اي ولد هذا. ما دام انت خل ارجع ترى. يلا هسه بدينا. صاحبي.